السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا دحين لابتوب ديل. هذا موديل جديد. شوف صماعة ما بيشتغل، صماعة ما في صوت. شوف هذا نزلت ويندوز 10 صماعة ما في صوت. هنا هذا لابتوب موديل. أنا دحين ركب إنترنت، يفتح أي متصفح إنترنت، نزل تعريف حقه وشوف كيف يشتغل ولا لا. سجل dell.com. بعدين نروح على السابورت. بعدين هنا view all support. سجل هنا سيرفيس نمبر هنا تحت سيرفيس تك BPXSK52 BPSXK52. شوف هذا موديل حقه 3340. داونلود. شوف هذا الدرايفر ويندوز 10. انزل تحت هنا، شوف هنا ريال تيك هاي ديفينشن اوديو. انا حمل دحين، بعد ما حمل شوف سوي انزل. شوف انا صوت تعريف الصوت بس ما في شغل. دحين انا اغير سماعة، شوف كيف شغال ولا لا. شوف هنا كله مسامير لازم يفتح. اولا انا افتح مسامير واوريك. شوف خلاص شيلته كله مسامير. نشيل هذا DVD. هنا ما في مسمار. في هنا كيبورد لازم يفتح كله. لوكس هنا. شيل كيبورد. في هنا مسامير، شوف لازم شيل كله. خلاص دحين افتح من تحت. شوف هذا سماعة مشبوك بس ما في شغل، ممكن سماعة محروق. في سماعة جديد. شوف هذا سماعة حقه خربان. انا اجرب سماعة ده اشتغل فيه. كيف افتح؟ شوف هنا في قرع تحت. شيل قرع، شيل هذا.
هنا برضو في غلا. يوصل اللي هو عايزه والله لو هو كده لا يوصل اللي هو عايزه طالما في طاقه والله لو كده اهو ما في طاقه كده لما انت تمشي جنبها كده وتمشي عن واحد عن واحد اوكي جايز، بسم الله الرحمن شوف ما اشتغل. الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. شوف رجع كله قديم، مسامير كله رجع هنا، مسامير كبير يركب هنا، صغيرة يركب هنا. شوف هذا كله كبير أنا أركب هنا، اثنين كبير باقي كله صغير، صغير أركب تحت، هذا كبير. تمام. اوكي جايز، شوف في صوت خلاص، هذا جاهز كله. هذا سماعة حقه خرابة غيرنا. تمام، هذا موديل حقه.